تابعوا معايا الحلقة باش تشوفوا هاد المقاطعة الكندية اللي فاتحة الأبواب ديال هاد البرامج الهجرة. travailleurs étrangers، يعني العمال الأجانب، العمال اللي عندهم مهارات عليا، الطلبة اللي عندهم الدكتوراه، لي كاليفي فرانكوفون، الناس متمكنين من اللغة الفرنسية، لي ميتي سبيسياليزي، اي لي زونتربرونور، يعني الناس المستثمرون. هذا برنامج خاص بهذه المقاطعة، أنا نوريكم الإجراءات كاملة وطرق التسجيل. كيف كتشوفوا، أول حاجة خصكم تعرفوا شكون يقدر يقدم في هذا البرنامج هذا. Alors, programme d'entrée express, présentation, avant de présenter votre demande, système d'entrée spécial migration réfugiés, bon, exigences obligatoires. خصكم تعرفوا لي بياس دوموندي، يعني الوثائق، شكون يقدر يقدم في هاد البرنامج. كيف قلت، رجال الاعمال، لي زيتيديون اترونجي، الطلبه الاجانب، والناس اللي عندهم مهن واللي عندهم مهن اوتمون كاليفي، يعني الناس اللي عندهم كفاءات عاليه، ولا الناس اللي عندهم مهارات واعمال محتاج لهم السوق في هذه المقاطعه. هاد الشيء غادي تشوفوه دائما نتوما. غنخلي لكم لي ليان باش تدخلوا له. حاجه انا غادي نهضروا عليها باش تعرفوا، راه كاين هنا ملي كتقبل نفس الاجراء، كدير ديكلاراسيون دانتيغي، كتدخل الباسان، لا تقبلتي كيصيفطوا لك باش دير لا داموند. ولكن غادي نتكلم لكم على هادي لي فري. هادي باش كي التريتمون ديال لا داموند ديالك $1500. كيطلبوا خصها تخلص بكارت كريدي، ها هم فيزا ديبيت، ماستر كارد، باش كتخلصها كتخلصها من الدوله ديالك انت. كارت كريدي، شوفوا نتوما من الابناك ديالكم، راه كاينين طرق باش الناس كتخلص $1500 رومبورسمون. شوفوا، يقدروا يرومبورسيوك الا لقاو لا دوموند ديالك ما كاملاش. سي فو غوتيري فوت دوموند افون كومونسون تريتي، ولا قبل ما يبداو الدراسه ديالهم، يقدروا يردوك فلوسك لا تراجعتي ولا ناقصك شي ورقه. اما لا دوموند ديالك ترفدات، ما كيعوضوكش باش نتفاهموا في هاد الامور هادي. غادي نتكلم لكم، ها هو هذا الموضوع كنهضروا دائما بالمؤكد وبالموثوق، يعني هذا الشيء اللي كنعطيكم انا دائما من مصادر موثوقه. لو 4 نوفمبر داروا ميزاجور، 4 نوفمبر. هادشي كله غادي تشوفوا طرافايور كاليفي فرانكوفون، كلشي هادشي دائما كنصحكم باش تقراو شويه وتشوفوا علاش كيهضر، علاش كيتكلم. اللي كيهمني انا، سيبوزون بغيتي تابليكي، انا غنوريك كيفاش غادي تابليكي، كيف غادي تشوفوا الاجراءات. وما خصكم تسرعوا، لان هذا سيستم ديكلاراسيون دانتيغي. شوفوا الاجراءات فهاد لي تريتمون. ها هي $1500 بالنسبه لي عنده عقد عمل اوفر دومبلوا خارج تورونتو هادي راه العاصمه، ولا نقولوا من اكبر المدن في كندا، والعاصمه ديال لا بروفانس، مقاطعه ديال اونتاريو. كانت الخدمه موجوده في لافيل، يعني في مدينه تورونتو، حيت كبيره تورونتو، بحال قلتو بحال بون كبيره، مدينه كبيره، ومن اغنى المقاطعات هي، لان من اكبر المدن والمقاطعات الصناعيه بكندا تقريبا هي اونتاريو. تورونتو راه هي لافيل ديالهم، كابيتال ديالهم. $2000 باش تعرفوا هادشي، نخليكم تكونوا عارفين. وكيقبلوا كارت كريدي فيزا. كيفاش غادي دير لا دوموند؟ تجيو لهادشي هنا، هادشي كله غادي تقراوه. رجعوا للحلقه السابقه كيفاش تاخذ عقد عمل. الناس اللي ما عارفاش اول مره كتشوف هاد الحلقات على باب كندا، شنو هما الشروط قبل ما تدخل لهادشي، قبل ما تخلص هادشي خصك تعرف راسك واش مقبول، واش عندك الامكانيات، المؤهلات باش تدخل لهادشي. اما حرفي، اما مستثمر، اما حاجه اخرى رابيدمون بالنسبه للمستثمرين. لكن انت كيفاش تقدر تشري شي افير هنا، يعني في هذه المقاطعه، شي شركه، شي افير، شي مشروع، ممكن تدخل مستثمر. عندك فلوس، كنظن 300,000 اورو، باش من 300,000 اورو
تشري مشروع، تدخل مستثمر يعطوك الإقامة الدائمة هنا في هذه المقاطعة. كتجيو هنا كتكليكيو على، قبل ما تكليكيو الله يخليكم حيت غادي تمشيو للسيستيم عندكم ديريكت سميتو. Après avoir présenté votre demande, recevrez un courriel كيقولوا لكم انهم ملي كدير لا دوموند ديالك كيصيفطوا الكوريال رساله في البريد الالكتروني ديالك كوم كوا راه ايزون غوسو لا دوموند، كيكونفيرميو لك انك راك درتي الطلب ديالك على البي او سي. غوتري دو لا دوموند، هادشي ما ندخلوش له. ها كيفاش الطريقه باش غتكليكيو بريزونتي اون دوموند، هادشي كديرو اون لين. شوفوا دابا انا في السيت غوفرنمونطال ديال اونتاريو كيقول لي هنا experience a large number of users. هادي كاينين بزاف قبل مني. you will be placed in our queue system. بون راه كاينين سابقين الناس باش تشوفوا، وهانتي باش تشوفوا هادشي مزيان حطوني في لا ليست داتونت لان كاينين قبل مني باغيين ابليكيو. شوفوها مزيان، هياش عطاتني انا في السيت غوفرنمونطال اونتاريو immigrant nominating program. ها هو باش ندخل انا بلاص حطوني في لائحه انتظار كيو لا كو لاين اب. باش ندخل للسيستيم خصني ندير ام نوت روبوت وندير كونتينيو. كيف كتعرفوا ما نقدرش ندخل لهاد الشيء. ها هو شوفوا هذه الطريقه كديرها اون لين. كاينين نيو ابليكانت، يعني يلا نتوما تجيو لهادي اول مره. هادي لا ريتون يوزر نو، هادي لا نيو ريبريزونتيف نيو ابليكانت هي اللي كتهمكم. الناس اللي متمكنين من اللغه الانجليزيه سينو راك غادي تردوه بالفرنسيه. ها هو كتكليكيو عليه وكتدخلوا وكتكملوا الاجراءات ديالكم. هذا اونتاريو بيسو راه ميزاجور داروها او مود نوفمبر باش يستقبلوا عمال مستثمرون والطلبه الاجانب. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. الروابط راه نخليها لكم في لا ديسكريبسيون. ما تنساوش تدعموا القناه بالاعجاب وبالاشتراك. الى اللقاء.